السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نطرقوا للموضوع ديال الموجات اللي كان توضع في الدورة الاستدراكية 2018. غادي نبداو على بركة الله. خلال حصة الأشغال التطبيقية قام أستاذ رفقة تلاميذه بتحديد سرعة انتشار الصوت داخل قاعة الدرس وتعيين طول الموجة لموجة ضوئية. أولا تعيين تجريبي لسرعة انتشار الصوت. لتحديد سرعة انتشار الموجات الصوتية في الهواء تم إنجاز التركيب التجريبي الممثل في الشكل واحد، حيث الميكروفونين R1 و R2 تفصل بينهما المسافة D. كما كتلاحظوا معنا هنا عندنا مكبر ديال الصوت، عندنا الميكروفون الأول والميكروفون الثاني بيناتهم واحد المسافة D. هذا الميكروفون الأول والميكروفون الثاني مرتبطين مع رسم التذبذب. الرسم المحصل عليه في رسم على شاشة رسم التذبذب هو ممثل في الشكل جوج. كما كتلاحظوا عندنا جوج ديال المنحنيات، كل منحنى كيمثل الإشارة الملتقطة من طرف كل ميكروفون. يمثل الرسمان التذبذبيين الممثلان في الشكل جوج تغيرات التوتر بين مربطي كل ميكروفون بالنسبة لمسافة D1 كتساوي 41 سنتيم. بالنسبة للحساسية الأفقية للمدخلين هي 0.1 ملي سكوند باغ ديفيزيون، يعني عندنا بين تدريجة وتدريجة كل تدريجة، يعني بين تدريجة وتدريجة عندنا 0.1 ملي سكوند. أولا عين مبيانيا قيمة الدور التالي للموجات الصوتية المنبعثة من مكبر الصوت. إذا بالنسبة للتعيين التجريبي لسرعة انتشار الصوت فيكفي أنه نعتمد على هذا الشكل جوج، بحيث أنه غادي نحسبو العدد ديال التدريجات اللي كاينه بين هاد القيمة القصوى و هاد القيمة القصوى. كما كتلاحظوا عندنا 1 2 3 4 5 ديال التدريجات، وملي غناخدو هاد النصف ديال التدريجة مع هاد النصف ديال التدريجة غادي تعطينا 6 ديال التدريجات. إذا نبداو. عندنا أولا تعيين تجريبي لسرعة انتشار الصوت. فمبيانيا عندنا T كتساوي الحساسية الأفقية. الحساسية الأفقية عندنا بعدا 6 ديال التدريجات مضروبة في الحساسية الأفقية اللي عندنا هنا اللي هي 0.1 ملي سكوند بور ديفيزيون. 0.1 في 10 أس ناقص 3. عندنا 6 في 0.1 في 10 أس ناقص 3. النتيجة هي 6 عفوا 6 في 10 أس ناقص 4 سكوند. إذا الدور مبيانيا قيمة الدور هي 6 في 10 أس ناقص 4 سكوند. السؤال الثاني: نزيح أفقيا الميكروفون R2 وفق هذا المستقيم الدلتا إلى أن يصبح الرسمين تذبذبيين من جديد لأول مرة على توافق في الطور. كما كتلاحظوا معنا في هذا الشكل هذا، ملي خدينا هذه المسافة بين الميكروفون R1 و R2 ملي كانت المسافة D، هذه الإشارة الملتقطة من طرف الميكروفون R1 والإشارة الملتقطة من طرف R2 هما إشارتان على توافق في الطور، بمعنى أن عندهم نفس
الشكل، يعني هذه التغيرات هي متشابهة، على الرغم من كون أن الوسع ديال الإشارة الأولى أكبر من الوسع ديال الإشارة الثانية. وهذا السبب ديالو هو أن الميكروفون الأول اللي الإشارة دي الملتقطة من طرفه كيمثلو هاد المنحنى الأول، هو أقرب لمنبع الصوت من الميكروفون الثاني. داكشي علاش الميكروفون الثاني الإشارة الملتقطة الوسع ديالها صغير. لماذا؟ لأنه بعيد على المصدر ديال الصوت. فملي غادي نزيحو هاد الميكروفون الثاني، بطبيعة الحال هاد الإشارة هادي ما غتبقاش في هاد الوضع، وإنما غادي تكحاز حتى نبقاو حنا غادي كنزيحو في الميكروفون R2 الى غاية نحصلو عاوتاني من جديد على إشارة R1 و R2 على توافق في الطور. يعني تكون R2 تحت من R1 ويكون عندهم نفس التغير، نفس الشكل. بطبيعة الحال الوسع ديال هاد الإشارة الثانية ما غاديش يبقى بحالكو، إنما غادي يقل. لماذا؟ لأنه غادي نكونو بعدنا الميكروفون R2 أكثر عن مكبر الصوت. داكشي علاش الوسع غادي يزيد يصغر بالنسبة للإشارة الثانية. إذن إمتى غادي نعاود نحصلو على توافق في الطول من جديد؟ ملي غتصبح المسافة بين R1 و R2 هي D2 كتساوي 61.5 سنتيم. السؤال الأول حدد قيمة لندا طول الموجة للموجة الصوتية. إذن في الأول كانت عندنا المسافة D1 هي المسافة اللي سمحت لنا باش أنه نحصلو على التوافق في الطور. بعد ما درنا الإزاحة أصبحت المسافة D2 هي المسافة اللي غتسمح لي من جديد باش نحصل على التوافق في الطور، بطبيعة الحال مع اختلاف في الوسع ديال الإشارة ديال الميكروفون الثاني اللي غادي تكون أقل. إذن المسافة التي ينزح بها الميكروفون R2 على الميكروفون R1 حيث يصبح الرسمين من جديد على توافق في الطور هي كتمثل طول الموجة الصوتية. وبالتالي طول الموجة الصوتية غادي يكون لندا كيساوي D2 ناقص D1، بمعنى أنه غادي ناخد المسافة الثانية 61.5 ناقص المسافة الأولى 41 كتساوي بطبيعة الحال الكل في 10 أس ناقص 2 كتعطينا 20.5 في 10 أس ناقص 2 متر. إذن هذه هي طول الموجة الصوتية. السؤال باء احسب في سرعة انتشار الموجة. كما كنعرفو إلا بغينا نحسبو سرعة انتشار الموجة يكفي أننا نديرو العلاقة ديال في كتساوي لندا على تي. بطبيعة الحال تطبيق عددي، عندنا في كتساوي لندا هي القيمة اللي حصلنا عليها في السؤال اللي قبل، غادي نقسموها على تي اللي هي الدور. النتيجة عندنا 20 في 0.5 في 10 أس ناقص 2 مقسوم على 6 في 10 أس ناقص 4. النتيجة هي 341.7 متر بار سكوند. هذه هي سرعة انتشار الموجة الصوتية في الهواء. ثانيا
تعيين تجريبي للطول الموجة الضوئية. دابا حنا سالينا مع الجزء الأول. الجزء الثاني هو تعيين تجريبي لطول الموجة الضوئية. فلتحديد طول الموجة لندا لموجة ضوئية تمت إضاءة الشق عرضه، هذا هو الشق، عرضه أ كيساوي 5 في 10 أس ناقص 5 متر بواسطة حزمة ضوئية أحادية اللون. يلاحظ على الشاشة توجد على مسافة دي، هذه المسافة هذه كتساوي 3 متر من الشق تكون بقع ضوئية. إذا كما كتلاحظوا عندنا بقع مركزية وبقع ثانوية. أعطى قياس عرض البقعة المركزية، هذا العرض هذا القياس هو 7.6 في 10 أس ناقص 2 متر. السؤال الأول، سمي الظاهرة التي تبرزها هذه التجربة. إذن هذه التجربة هذه كما شفتوا في الدرس، هذه التجربة هذه هي كتسمى بظاهرة حيود الضوء، بمعنى أنه الضوء ملي كيجتاز واحد الحاجز به فتحة العرض ديالها أصغر من طول الموجة، في هذه الحالة كيكون عندنا ظهور بقع في أماكن تتواجد خلف الحاجز، وبالتالي هذه الظاهرة هذه كتسمى ظاهرة حيود الضوء. إذا بالنسبة للجواب ثانيا عندنا الظاهرة التي تبرزها التجربة هي ظاهرة حيود الضوء. السؤال الثاني، عبر بدلالة L و D عن الفرق الزاوي θ بين وسط البقعة المركزية وأول بقعة مظلمة، هذه هي البقعة المظلمة، وهذه البقعة المضيئة. هذه البقعة كتسمى ممكن نسميو أيضا بالهدب المركزي. الهدب المركزي يعني البقعة المركزية، والهدب المظلم يعني بقعة مظلمة. يعني هذه البلاصة هذه نأخذ الطونجون ديال θ. إذا غادي نجاوب على السؤال جوج. فانطلاقا من الشكل عندنا طونجون ديال θ كيساوي المقابل على المحاذي. المقابل هو L على 2. إذا عندنا العلاقة بين أو عفوا العلاقة بين θ و L و T من خلال الشكل 3. عندنا طونجونت ديال θ تقريبا كيساوي L على 2 على D. بما أن حسب المعطى طونجونت ديال θ كيساوي تقريبا θ، هذه بالنسبة ملي كتكون عندنا زاوية صغيرة كنستعملو هاد العلاقة هذه. فإن من حقنا نكتبو θ كتساوي L على 2 D. إذا العلاقة المطلوبة يعني العلاقة بين عبر بدلالة L و D عن الفرق الزاوي، يعني θ en fonction de L et D هي θ كتساوي L على 2 D. الآن غادي ندوزو للحساب ديال لندا. باش نحسبو لندا شنو غادي نديرو؟ جوج 3 حساب لندا. حنا كنعرفو بلا θ كتساوي لندا على أ، وعندنا هاد العلاقة هادي. إذا θ كتساوي لندا على أ كتساوي L على 2 D من خلال هنا ومن خلال هنا. حنا كنبحثو على اش؟ كنبحثو على لندا. أ عندي في المعطيات، L عندي و D عندي. إذا غادي ندير لندا كتساوي جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين. غادي ندير أ في L على
جوج دي. تطبيق إعدادي، عندي لندا كتساوي شحال هي في المعطيات؟ هي 5 في 10 أس ناقص 5 في 10 أس ناقص 5 في هو العرض ديال البقعة اللي هو 7.6 في 10 أس ناقص جوج مقسوم على جوج في دي حسب المعطى اللي عندنا. المسافة بين الشاشة وبين الحاجز هي المسافة عندنا دي كتساوي 3 المتر، 3. إذا غادي نحسبو، عندنا 5 في 10 أس ناقص 5 في 7.6 في 10 أس ناقص جوج على 3 في جوج هي 6. النتيجة هي 6.33 في 10 أس ناقص 7 متر. إذا هذا هو طول الموجة لندا. غنكونو انتهينا من التصحيح ديال الموضوع ديال الموجات المقترح أو اللي تم وضعه سنة 2018 في الدورة الاستدراكية. شكرا على المتابعة، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.